بعد غزة واليمن، نتنياهو يفتح جبهة جديدة مع قطر. نتنياهو يحدد قطر من إيواء عناصر حركة حماس الفلسطينية. نتنياهو يهدد قطر مجددا: اطردوا عناصر حماس وإلا فنلاحقهم بأنفسنا. نتنياهو: فعلنا بالضبط ما فعلته أمريكا عندما استهدفت إرهابي القاعدة في أفغانستان. نتنياهو: أدعو قطر وجميع الدول التي تحمي أعضاء من حماس إما أن تطردوهم وإما أن تقدموهم للعدالة. نتنياهو: سنستهدف كل من يهاجم إسرائيل. نتنياهو: سنواصل ضرب الحوثيين في اليمن. نتنياهو: استهدفنا منشآت ومعسكرات تابعة للحوثيين في اليمن. الخارجية القطرية: نستنكر تصريحات نتنياهو المتهورة بشأن استضافتنا لمكتب حماس. الخارجية القطرية: نستنكر محاولة نتنياهو المشينة لتبرير هجومه الجبان على أراضينا. الخارجية القطرية: استضافة مكتب حماس جاءت في إطار جهود الوساطة التي طلبتها واشنطن وتل أبيب من الدوحة. الداخلية القطرية: الجهود متواصلة للتعرف على شخصين مفقودين في موقع الهجوم الإسرائيلي. العثور على إشلاء بشرية في مواقع متفرقة بمكان الهجوم الإسرائيلي. رئيس الوزراء ووزير الخارجية القطري: يجب أن يقدم نتنياهو إلى المحكمة الجنائية الدولية بتهمة ارتكاب جرائم حرب في غزة. وسائل أعلام إسرائيلية: تركيا ستكون الهدف القادم لإسرائيل بعد قطر. إعلام إسرائيلي: رئيس الموساد حذر من الهجوم على قطر ووصفه بالخطأ. هجوم إسرائيلي استهدف مقر وزارة الدفاع التابعة للحوثيين في اليمن. إعلام حوثي: 9 قتلى وأكثر من 100 مصاب في حصيلة أولية للهجمات الإسرائيلية على صنعاء والجوف. إرجاء مجتمع مجلس الأمن بشأن الضربات الإسرائيلية في الدوحة إلى اليوم الخميس. كندا تعلن أنها تقيم علاقتها مع إسرائيل بعد الهجمات على الدوحة. هولندا تحظر دخول الوزيرين الإسرائيليين إتمار بن غفير وبطسليل سموتريتش إلى 29 دولة أوروبية وتعتبرهما شخصيتين غير مرغوب فيهما. 60 نائباً بريطانياً يرفضون زيارة الرئيس الإسرائيلي إلى لندن ويتهمونه بدعم الإبادة الجماعية في غزة. جهاز الأمن الوقائي الفلسطيني يعتقل رجل الأعمال سمير حليلة الذي طرح نفسه سابقاً كحاكم لقطاع غزة بدعم أمريكي من دون التنسيق مع السلطة الوطنية الفلسطينية. بعد إسقاط رئيس الوزراء، مقترح برلماني لعزل ماكرون من منصبه. وكالة سانا: الجيش يرد على قصف قوات سوريا الديمقراطية لمنازل الأهالي في ريف حلب الشرقي. مدبولي: الدين العام تراجع من 97% إلى 85% خلال عام ونصف، والحكومة تستهدف خفضه إلى 80% في 2025-2026. البنك المركزي المصري: انخفاض التضخم الأساسي إلى 10.7% على أساس سنوي في أغسطس. مدبولي: لا توجد زيادة في أسعار الكهرباء حالياً، والحكومة تنظر إلى الموضوع بشكل شامل وتأثيره على التضخم. مدبولي: اكتشفنا بئراً جديدة في الصحراء الغربية بطاقة 50 مليون قدم مكعب من الغاز يومياً وستدخل الخدمة مباشرة، وهذا سيساهم في تقليل فاتورة الاستيراد. اشترك في قناتنا ليصلك كل جديد. شبكة نيوز الإخبارية، نحن أفضل تلخيصاً للخبر.